أرض الشمس المشرقة رائعة بالنسبة للكثيرين. الأرض التي أعطت العالم الساموراي والسوشي تحمل الكثير من الغموض، لكن بعضها مجرد أسطورة مباشرة حتى في العالم الحديث. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أساطير كاذبة حول الثقافة اليابانية. السوشي لا يؤكل طوال الوقت. هل أي طعام مرادف لليابان أكثر من السوشي؟ إنه الشيء الوحيد الذي يعرف الجميع أنهم يأكلونه في اليابان، وهو موجود في جميع أنحاء العالم. تبلغ قيمة تناول السوشي أكثر من 22 مليار دولار في الولايات المتحدة وحدها، وهذا مبلغ كبير جدا، لذا يجب أن تكون الصناعة أكبر في اليابان، أليس كذلك؟ السوشي هو بالتأكيد طعام مفضل في اليابان، لكنه ليس موجودا في كل مكان كما هو الحال في أمريكا الشمالية. بالنسبة للكثيرين في اليابان، لطالما كان السوشي طعاما للمناسبات الخاصة، إنه ليس غداء يوم الثلاثاء، إنه شيء لحفل عشاء مع الأصدقاء أو عيد ميلاد. فاختزال المطبخ الياباني إلى السوشي يشبه اختزال المطبخ الأمريكي إلى النقانق. قد يكون رمزا في عيون العالم، لكنه ليس ما يأكله الناس كل يوم أو حتى كل أسبوع. المطبخ الياباني متنوع بشكل ملحوظ. يصعب العثور على واي فاي. إذا طلب منك تصوير طوكيو في رأسك، فربما تتخيل شيبويا كروسينج مثل تايمز سكوير في نيويورك. هذا الموقع هو الموجود في كل فيلم كبير تم تصويره في المدينة، ويتميز بوجود لافتات ولوحات إعلانية كبيرة من النيون وتقاطع في الشوارع، حيث سيعبر مئات الأشخاص حرفيا إلى حركة المرور. إنه مشهد رائع، إنه يعيد إلى الأذهان حقا نوع من التكنولوجيا الذي نتخيله عندما نفكر في طوكيو. ونظرا لأن مثل هذه المواقع تمثل سمات مميزة للمدينة، فمن المدهش معرفة أن المدينة ليست مفتوحة من الناحية التكنولوجية كما قد تعتقد. إذا كنت تبحث عن مكان للاتصال ببعض شبكات واي فاي المجانية، فقد تبحث لفترة من الوقت، فيمكن العثور على خدمة الواي فاي المجانية في بعض الفنادق بها، ولكن في رودها فقط إن وجدت. والسبب في عدم وجود شبكة واي فاي هو أن كل خط هاتف محمول تقريبا في اليابان يأتي مع بيانات، فإذا كان لدى الجميع إمكانية الوصول إلى الإنترنت بالفعل، فلن يحتاجوا إلى إعداد نقاط اتصال واي فاي. حتى أولئك الذين يستخدمون أجهزة الكمبيوتر المحمولة الخاصة بهم في العمل يجلبون معهم شبكة هواتفهم المحمولة ببطاقات للوصول إلى شبكتهم الخاصة. ومن الناحية الفنية ترتبط اليابان كثيرا بالإنترنت. اليابان بلد مهدر بشكل ملحوظ. إذا كنت قد شاهدت أي فيديو عن صخب وسط مدينة طوكيو، فإن أول شيء ربما لاحظته هو العدد الهائل من الأشخاص. المدينة مكتظة حقا، يعيش هناك ما يقرب من 14 مليون شخص، وهذا يؤدي إلى شيء ربما لم تفكر فيه. ومع هذا العدد الكبير من الناس، أصبحت طوكيو نظيفة بشكل لا يصدق. والمثير للدهشة أن هذا يعود إلى هجمات غاز السارين في عام 1995، فقد أزالوا علب القمامة خوفا من احتمال احتفاظهم بالغاز القاتل في هجمات مستقبلية. تكيف الناس بحمل نفاياتهم معهم وإحضارها إلى العمل أو المنزل للتخلص منها، والنتيجة مدينة واحدة نظيفة لا توجد بها صناديق قمامة. وهذا يعطي الوهم بأن اليابان ليست مسرفة بشكل خاص، لكنها بالتأكيد مجرد وهم. عندما يتعلق الأمر بالطعام على وجه الخصوص، فإن اليابان تهدر كميات هائلة. تتخلص البلاد من 620 ألف طن من الطعام كل عام، ويرجع الفضل في ذلك جزئيا إلى المعتقدات الغريبة حول سلامة الأغذية والصرف الصحي. في اليابان ما بعد الحرب كان هناك نقص واضح في التنظيم والصرف الصحي فيما يتعلق بالطعام، مما أدى إلى المرض، فتم وضع معايير صارمة ولكن لم يتم تخفيفها أبدا
حتى بعد إعادة بناء البلاد. أدى هذا إلى موقف صارم للغاية تجاه كيفية ظهور الطعام واستهلاكه، فسوف يتخلصون من بعض الطعام بعد الجلوس على الشاشة ليوم واحد فقط. والأطعمة المعبأة التي يمكن أن تبقى على الرف لمدة عام في أمريكا ستزول في غضون 6 أشهر في اليابان. بالإضافة إلى ذلك يتم وضع لوائح لمنع الطلبات القصيرة، وهذا يعني أنه إذا طلب أحد المتاجر 100 تفاحة ولكن يمكن شحن 80 تفاحة فقط، فإن الشاحن يدين للمتجر بالمال الذي كان سيكسب من بيع 20 تفاحة مفقودة من أجل التعويض، وسينمو المنتجون أكثر مما يحتاجون إليه لضمان عدم وجود طلب قصير، وهذا يؤدي إلى فائض ينتهي به الأمر في القمامة. إنها مشكلة منهجية وهناك شخص يحاول التغيير لكن العملية بطيئة. لحم الحوت ليس رائجا. في أمريكا الشمالية تزعج فكرة قيام أي شخص بصيد الحيتان معظم الناس. من هنا جاءت حملة بأكملها في السبعينيات لمحاولة منع ذلك. كانت دول مثل روسيا والنرويج واليابان تصطاد الحيتان تقليديا، وبذلت جهود لإنهاء الصيد ومنع المزيد من وفيات الحيتان. وعلى الرغم من الاحتجاج العام يستمر صيد الحيتان في اليابان حتى يومنا هذا. ومن المفارقات أن الولايات المتحدة كانت مسؤولة جزئيا عن الصيد التجاري للحيتان بعد الحرب العالمية الثانية. كان نصف البروتين المستهلك في اليابان من الحيتان، حيث حث المسؤول الأمريكي الدولة على اصطيادها أثناء إعادة بنائها، لكن هذا كان في الأربعينيات والخمسينيات من القرن الماضي. وفي اليابان الحديثة يأكل المواطن العادي حوالي 40 جراما من لحم الحوت سنويا. لذلك في حين أن صناعة صيد الحيتان موجودة، فهي ليست من النوع الذي يلبي متطلبات الطهي للناس. ونظرا لأن الثقافة اليابانية مرتبطة تاريخيا بصيد الحيتان، فإنهم يواصلون القيام بذلك لأنهم مستاءون من التأثير الخارجي الذي يحاول وضع قواعد ضده. اليابان ليست خبيرا في مجال التكنولوجيا كما قد تعتقد. لطالما كانت الشركات اليابانية في طليعة العديد من الابتكارات التكنولوجية، تنحدر شركات مثل سوني وتويوتا وفوجي وعدد لا يحصى من الشركات الأخرى من اليابان، وكانت في طليعة الابتكارات التقنية لعقود حتى الآن. لذلك من المدهش أن تعلم إلى أي مدى لا تتمتع الدولة بالذكاء التكنولوجي على مستوى الأرض. بينما ينشغل الأمريكيون الشماليون ببث عروض جديدة على القنوات والمواقع المختلفة، فإن سكان اليابان الآن فقط يتبنون البث التدفقي كمنصة قابلة للتطبيق للترفيه. ولا تزال متاجر تأجير الفيديو تحظى بشعبية كبيرة، ولا تزال عمليات تأجير ومبيعات أقراص DVD بالإضافة إلى مبيعات الأقراص المضغوطة كبيرة بشكل ملحوظ هناك. ففي عام 2016 مثلوا ما يقرب من 2.5 مليار دولار من مبيعات الموسيقى المادية. وفي عام 2018 تمكنت خدمات البث فقط من اللحاق بالوسائط المادية من حيث المبيعات الإجمالية. حتى فيما يتعلق بكيفية دفع ثمن الأشياء في اليابان، فإن البلاد بطيئة في تبني التكنولوجيا. لا يزال النقد هو الملك، مع المدفوعات الإلكترونية مثل الخصم والائتمان متخلفة عن العديد من الدول الأخرى. والتجارة الإلكترونية بشكل عام ليست متقدمة في اليابان كما هي في أي مكان آخر. وبالنسبة لحجم الدولة واقتصادها، فهي بعيدة بشكل ملحوظ عن الولايات المتحدة والصين. وقد ينبع جزء من هذا من حقيقة أن التقاليد تبدو مهمة في اليابان، ولكل الابتكار على مستوى الأعمال التجارية. وعلى المستوى الاجتماعي يلتزم الناس بما يعرفونه. في الواقع لا يزال العديد من الأشخاص في اليابان يستخدمون الطوابع الخشبية والوثائق الرسمية بالحبر، بما في ذلك الأوراق القانونية وجداول العمل والأوراق المصرفية. اليابان ليست باهظة الثمن. لقد سمع معظم الناس منذ سنوات أن اليابان باهظة الثمن. الفنادق والسفر والوجبات
كل هذا يكلف ثروة. حقيقة الأمر أكثر تعقيدا بالطبع، ولماذا لا تكون كذلك؟ إن القول بأن زيارة اليابان باهظة الثمن يشبه القول بأن زيارة أمريكا مكلفة. قد يكون الأمر كذلك إذا بقيت في فنادق منهاتن الفخمة وتناولت الطعام في مطاعم حاصلة على نجمة ميشلان، لكن ماذا لو لم تفعل ذلك؟ تمكنت مسافرة على سبيل المثال من السفر لليابان وتناول الطعام والنوم في اليابان مقابل 95 دولارا في اليوم، وهذه تعتبر ميزانية معقولة جدا للسفر. وغالبا ما يكون السفر في اليابان أغلى مما يجب، ومن الواضح أن المطاعم ذات تربية الحيوانات الأليفة سيكون لها أسعار أعلى، وغالبا ما يكون لمدن مثل طوكيو مناطق سياحية أغلى من المدن الصغيرة. وعندما تقوم بالحجز في فندق فقم بالحجز من مواقع الحجز اليابانية التي تفرض رسوما أقل من المواقع الغير يابانية. لذلك فإن بعض نفقات البلاد يتم تضخيمها بشكل مصطنع لاستغلال السياح من قبل البعض، وتمتد هذه التكاليف إلى ما وراء السياحة. العيش في طوكيو أرخص مما هو عليه في العديد من المدن الغربية الكبرى، وبالطبع يمكن أن تكون اليابان باهظة الثمن، ولكن يمكن أن تكون كذلك في أي مكان. إن الأسطورة المنتشرة بأن اليابان ككل أغلى ثمنا دائما لا تضيف شيئا. الكلية اليابانية مزحة. هناك اعتقاد شائع جدا في العالم أنهم يعملون مع الطلاب اليابانيين مثل الآلات. المدرسة صعبة، ولكن النتيجة النهائية هي أن الكثير من الأشخاص الأذكياء والمتعلمين تعليما عاليا على استعداد لمواجهة العالم. وصحيح أن المدرسة في اليابان مكثفة جدا للأطفال، ولديهم الكثير من التوقعات الموضوعة عليهم، والطريق إلى الكلية ليس لضعاف القلوب، ولكن بعد ذلك عندما تلتحق بالجامعة يكون هناك تحول ملحوظ للغاية. يتم التعامل مع الكلية في اليابان وكأنها مزحة، ليس فقط من قبل الطلاب ولكن من قبل الجميع. فمن المفهوم هناك أنه بمجرد وصولك إلى الكلية لم يعد لديك الكثير لتفعله. حتى في الكلية التي تبلغ مدتها 4 سنوات فإنك تتراخى وبالكاد تدرس أمرا منتشرا. فقد كانت الكلية هي الوجهة، ولا يتعين عليك فعل أي شيء بمجرد أن تكون هناك. في الواقع يبدو أنه من الصعب جدا الفوضى والفشل في الكلية بمجرد قبولك، ولكن توصف التجربة حرفيا بأنها إجازة في العديد من الأماكن. ويميل أصحاب العمل اليابانيون إلى النظر إلى مدرسة الطالب فقط وليس درجاتهم. إنهم لا يهتمون حقا بما فعلت. أيضا لا تجعلك معظم الكليات تجري الكثير من الاختبارات أو تكتب أوراقا على أي حال. الأنمي ليس أكبر شكل من أشكال الترفيه. الرسوم المتحركة هي صناعة تبلغ قيمتها 20 مليار دولار، ولا يمكن إنكار شعبيتها. الغرب يأتون الآن فقط لاحتضان ثقافة الأنمي، وأصبح عشاق مرتاحين الآن للتعبير عن اهتمامهم بها، ومصيرهم نفس مصير الكتب المصورة أو الخيال العلمي، والتي تعتبر عالم المهووسين والمنبوذين الاجتماعيين. مع انفتاح الجماهير الغربية أكثر على الرسوم المتحركة، فإن فكرة أنه يجب أن تكون بنفس الشعبية إن لم تكن أكثر شعبية في اليابان تبدو منطقية. إذا كان أصل الأنمي في اليابان فهو بالتأكيد محبوب هناك، لكن هذا ليس صحيحا تماما. من المؤكد أن الرسوم المتحركة تحظى بشعبية في اليابان، لكن المانجا أكثر شهرة. تعتبر مانجا عموما النسخة الأكثر شهرة، وهي الكتب التي يعتمد عليها قدر كبير من الرسوم المتحركة. بالنسبة للكثيرين في اليابان معجبون بالأنمي أوتاكو، ولكنهم استخدموا الكلمة في الأصل كإهانة، وما زالت كذلك بالنسبة للكثيرين. تعني كلمة أوتاكو منزلك، وتشير إلى أنك مغلق.
لذلك على الرغم من أن صناعة الرسوم المتحركة هي صناعة تجارية كبيرة، إلا أنه لا تزال هناك وصمة اجتماعية مرتبطة بها، كما أن القاعدة الجماهيرية المفتوحة تثير الاستياء على الأقل في بعض الدوائر. تتسلل هذه الظاهرة إلى المجتمعات عبر بوابة الترفيه والتسلية عن النفس، مع جهل تأثيرها على وعي الناس وسلوكياتهم. فكيف إذا كان هذا الترفيه يستهدف ركيزة المجتمع في المستقبل؟ وكيف إذا كان تأثيرا ممتدا لا ينتهي بمجرد الانقطاع؟ وكيف إذا كانت أعراضه لا تظهر ظهورا واضحا إلا بعد مرحلة متقدمة من الإدمان؟ شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.